يا ربي. سنحط فلتر البنات جوست بوغ لا بوب. نعطيكم البردة اللي كاين البنات. شوفوا البارح البنات كي شعري صبت عليه النوم ما حبش يقعد في بلاصتو ونايض هيك ونايض هيك. المهم بعد نغسل البنات ونشيحو جوست كومسا. صباح الخير صباح الخير كل زكي فتحي صباح الخير الدراري. عندي البنات والدراري. المهم سي بوغ سا درت فولارا كيما هيك. البارح البنات ماتوا عليا بالضحك. ولادي ما عرفتش عليا يقراو في الكتابات ميتين بالضحك سي با بوكو. المهم وي صافا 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 صافا. المهم بنات ماني لابسه سوتيان لابسه سياطين كلشي خارجه ما عرفتش هو. المهم سي كوم سا اي بي سي تو. في الليل ما نرقدش بسوتيان كارج البنات. دونك وهذا صافي با لونطون حيزنط تشرب 2 قهوات مشيش مع راسي شويه. ابخي جيت ندير لايف جو فير ميناج سي دون لا شومبر. دونك شوفوا الطابله تاعي كيف البنات شتو يعني جي با في انكور ميناج. دونك جو في نيتوايي ان بو معاكم. المهم جو سي ريغالي البارح البنات بالشيشه جو سي ريغالي. بون سي ميو هذا نديرو باط هكا البنات كومسا منضلش تفي كلش. وفت البنات هذا ما عرفتوش البارح نقول لكم علاه باسكو انا كانت عندي شيشه صافي لونطون. دونك حنا كنا نديرو جوست البابي الومنيوم سي تو. دونك هذا خرج صافي با لونطون انا ما نعرفوش سي بور سا. وانا قلت لكم انا يعني شريت شيشه يعني كيلكو فوا هكا فيت في سون بلوس. فوالا كوم سا صافي بروبر نطفى الفحم نحوس كلش. فوالا دونك البنات انا ما تكيفتش البارح واش كيفت واحد 2 كواره ولا حاجه سي تو. ودرك تانك تكيفت واحد سي تو. دونك جي با فيمي بوكو. هنا صباوعيه. المهم ليلى نضم حمد الله كا اميره تهنط فيا البارح. جو مسي ريغالي افيك مي زونفون شوكولا تو سا. تعال ناظر البنات والله قاعدين عبالكم سي ترو الكوريير. خلص رانا حياتنا خلاص. Donc ce qui fait السبيله الفضلي مازال مشيش نحط في البابي هنايا التواليت سيتو ولا دي مشوار. En tout cas, je suis contente. ايوا الحالة ما ديما نقول لكم مش غير الولاد يديروا وانا تاك ندير البنات. انا تاك نرويها ونخليها. نحط في الولاد سيتو وانا تاك ندير حوايج صنافة.
Donc pourquoi il y a ça sac en plastique. En plus, moi je peux pas me نطبس. Je sais même pas c'est quoi ce sac là اللي حطوه تحت. صاك فارغ حطوه تحت. واش فيه؟ فوالا. البيض. الشيكولا لصقت. صرفت على خبز الدار. واش واحد يدير خبز الدار؟ تشوفوا فيها مش في الطابلة. القهوة نشرب فيها جات البنات. كاس، فنجان، طاس، فهمت. واحدة ما فهمتش علاه قالت لي انت ديما تهضري على راجلك او مش راجلك. جي با كومبري. جوست حبيت نقول لك راجلك انت يا مالا. والله ما فهمتش. بولادي راجلك انت واش دخلك انت نهضر على راجلي ولا ما نهضرش. والله جي با كومبري. او فيت طون تروك سي كوا. الاخر جا قال لي كون تحشميس. سي با ميو كون تحشمي كبيرة. شنو يكبر لها في كرشك ان شاء الله. توش دخلك فينا كبيرة ولا مش كبيرة وداخلة هنايا ولا خدامة على روحي. توش عم بالك انت قاعد تجيب لي في القفة. انت اللي قاعدة تضلي تقول لي احشمي. لا احنا احشمني. والله عارفين انا احشم. كش ما لقيت راجل انا قاعد ينفعني في الدنيا هذه. قاعد يربي لي في ولادي. ما جيت مكبره من غير راسي تاني شاب راسي كامل. انا قاعده غير نسبق سيسوس. يجي هو ما نعرف وين الدوار قاعد فيه ولا في القهوه نهار كامل. يدير مصروف من عند امه وما يدير والو. نهار كامل بالتليفون يقول لي احشمي راكي كبيره. دز معاه. والله دز معاه من عندي. فهمتشي تسا نجينا نضحك مع البنات. ما عرفتش بوكوا راجي يقول لي احشمي. كنت احشمي خير ما درت والو. البارح اميره بعثت لي الكورير. جو سوي كونطونت. يبا فوالا سي تو. اللايف تاع البارح سي تو سي سا. قال لي احشمي انتي راكي كبيره. كنت احشمي خير. يا اخي اميه يا اخي. انا نتايا في شي با في لافامي تاعك نتايا ما فهمتش. تحضروا في النتا ولا ما عرفتش. انا ما عنديش شكون يحقرني في الدار تاعي هنايا. شي بيان ولادي ما يحوسوش يفهموا عليا. يسون فوت. ولادي ولاد فرنسا غانا فرانشمون عند المونتاليتي تاع الكور. والله ما نبلهم. سي با صا. تحشمي كوا احشمي. المهم ما علينا. حبيت نقول لكم حاجه البنات. شو نحط الرسالة مادامني معاكم هنايا. درنا دي بات البارح. جو في دي بات وجو في دي زوملات. مكنتش تعشينا البارح. دونك لا ماشين ما عنديش بزاف الرسالة. نحطها برا عندي ونفطر. البنات شوفوا الصورة ديالها.
ما حليتوش مليح هذيك النهار وبدا المهم دوك نطيشها. المهم حبيت نوصلك البنات كي تحطوا تغسل لافيسيل طيشوا فيه كعب كيما هكا، يولي ديروها كبيره يطيح لينا في الكهرة. لافيسيل تاعك البنات يولي يلمع، جربوها وردوا عليا. هذا بابي الومنيوم مع لا باستيل يكون واحد الرد فعل يكون ما فهمتش كيفاه الشغل ديال الشيميك كحاجه تاع شيميك. المهم جربوا البنات وتشوفوا هكا بتكعبروها كيما هكا وطيشوها جوست كوم سا وزالي فواغ كيف يولي يلمع هذا يصير. انا ضمنتي البنات. البارح مشفتونيش سي دوماج، نسيت باش ندير حبيش نكثر عليك. لبست الكومبينيزون بيضا لبست لونات ورحت درت البرودوي دون ما شامبر. نجيب لكم ابخي نكمل سي با كاف. هي كفاح نقعد من هنا سي با كاف. ديما نقولها ما تجيبوش ديما منحطوش ليباس تاعك من هنايا باسكو كي نطيب الريحه تبقى فيه. عبالك من لابوك هادي لبسها البارح وطاحت لي جي لي شارشي جي لي با تروفي. هذا وين لقيتها؟ دوك الرجل بنات عييت بصح عبالك رقدت واحد الرقده بيان. انا قعدت بنات شوف شو زي ما او كيف يجي تلقي هكا فهمتوا او تخبي في بعض. المهم تحطوا الماء وتحطوا البرودوي. وانا 2 لتر انا واش حطيت 2 لتر حطيت هذا يهز 5 لترات البنات. فاللي يعود عنده البروبليم كيما تاعنا هذا يهز 5 لترات دونك 2 لتر ça me suffit moi 2 لتر سي بون باسكو درت بها لا شامبر تاعي ورحت البالكون تاعي على السرير هذاك اللي حطيته برا اون سي جامي على لا تيت دو لي. درت هذا 5 لتر 2 لتر جوسكا لا هي هكا ودرت موتشي تاع البرودوي هذا. ديرو كابتور ديكران بناتا اون سي جامي. المهم درتو بارتو وقالك خاصك تخليه جي لافي باغ تيغ جي بالي جي لافي باغ تيغ جي باسي لاسبيراتور تو سا بروبر. ومن بعد حطيت هذا باش عمرت الشامبره كامله بارتو تقدروا تحطوا فوق الماتلا تقدروا تحطوا بارتو. انا الماتلا تاعي سي با انتي بيس مي كوميم حطيت البنات نقول لكم بصح خفت حطيت باسكو صرا فيا العجب البنات. البارح وين رقدت مليح بوغ فو دير لا فيريتي ما نشوف والو البنات يا ريان كي سور ما نشوف والو بعيني امي ça me gratte je comprends pas ça ما تقدروش تشوفوا شي هذاك بونجور سكون. et pourtant les draps تاعي je les change tous les jours et la couette tous les jours. خصني tous les jours je change le drap ou les hausses de
لاوزك لاكوات لاوز عاد ما نديرهاش لاوز كوات. فرانشمون عاد نقول لكم عاد ندير جوست لاكوات نغسلها فوالا. اللوندومان ندير اون اوتر كوات اون اوتر ميم لاوز تاع تيت دوغيي فوالا. دونك البارح رقدت الحمد لله يا ربي الحمد لله البارح رقدت مليح. وين توصلت البنات واش ندير البيكربونات نديرها بارتو اي جو شونج تو اي ميم طون كي نعود نرقد نحس بحاجه هاك تبيكيني. دونك عاد جو بخون البيكربونات ونديرها نباسيها هكا على اللحم تاعي كامل هكا تالمون جون بو بلو اشاك فوا نكغات ان تروك نطيش منو البيكربونات. دونك صرا فيا العجب. بونجور بونجور تو الموند. vous êtes pas nombreux parce que maintenant دوش بكري. المهم بنات نعطيكم حاجه. المهم قالوا لي على امي نعيمه قالوا لي على داخل الحبس ضربت عام. نقول لكم علاه باسكو قالت لهم كورونا سيكزيست با قاعدين يتمسخروا بيك. دونك دخلوا الحبس بوندون ان نو فوالا. البنات هذا المسك فهمتوا سون ترو بون المسك. كاين العود انا نعرف العود باسكو جيم بيان. عندي ميم وحده ان بارفان شريتها من باري. البارفان هذا ما كانش بارتو كاين غير في باري سيتو. هذه وين تلقاو الناس تاع السعوديه تاع الامارات هذيك وين واحد الكارطه وين يبيعوا الذهب وين يبيعوا هذاك الشيء تماك. كاين ماغازان تما في باري سيتو. عاد نعطيك شغل. سي لا بروميير فوا راح نحلها. لا اله الا محمد رسول الله. اسمع فوالا شريتها جي في ان كارت بوستال ما درتش منها بزاف يتو باسكو سا كوت شير كوميم. سا جو با سا كوت 150 اورو ان تروك كوم سا. المهم ها كي ديروها البنات ديرو جوست قطره منها سيتو. Ça reste pendant 2 jours, 3 jours comme ça. Voilà البنات اللي ما يعرفش. Ça sent trop bon. البنات كاين غير في باري سيتو ما كانش ايوه. دونك هذا قالت لي ديري كي تخرجي من لا دوش ولا حاجه ولا سور الفيتمون سي كوم كي شغل ريحه الصابون فهمتوا تكونوا فريش هكا البنات. بروبليم سا سون ترو بون. تحلت لي طاحت لي كي طاحت تكسر لي هذا. دونك كيسكو جو في مو ندير هكا برك ونتركز عليها ابخي نعقب هكا على الحوايج تاعي بصباعي سيتو. فوالا سي دوماج مي سا سون ترو بون البنات. جو سي با منين شراتها هي مي شوف البنات سا سون ترو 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 بون. بديتو تجيبها. المهم رقدت رحمة ربي الحمد لله.
بون هاك ماكش بزاف من بعد ندير لكم لايف بنات. انا جو كخوا حبيت ندير خبز الدار، صغفت على خبز الدار. بون ا توت